بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أجلت العديد إسكالي ولا شيء ولا الكيد والصوماليا والربا إن شاء الله إنه قد أدوني جرجس جرع المحنون والضباء وحيا ودريم اليوم أما إنه دريم أدقى إسكالي دقيسة إن شاء الله عدو بكوجر إيان لقاتلنا وإن شاء الله وحلقة تكرتا لحديسة على مدد هندونا إن الجرع يقوها بصوص وأنيقو أنت أنكر دينيو إن أدقى بس نبتا لأدوزي وأتفعناتي وإن شاء الله وحنونك إن شاء الله إنتم تكفافين إنتم حنونا إيا لبعت بدأ أبوكيني ويعني بأرتم تقريب إن شاء الله إسسو قبتين وإسدويسين إن شاء الله. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوا عدو عدو كاستخذ مقلي وإن كرك على مضه ربحي إن شاء الله وماشو كفر لي كركي إذا أم كركي سأزن لحي عاويا إن شاء الله. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوا عدو إنما يدعو حزبه ليكون من أصحاب السعير وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون إن الدين عند الله الإسلام إن الدين عند الله الإسلام. حاضر أنت ولا شيء ولا أوتيت. الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض وكان حقا علينا نصر المؤمنين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلا الذين آتوا إلى المشركين أينما تكون يأتي بكم الله جميعا أينما تكون يأتي بكم الله جميعا أينما تكون يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير. بسم الله الذي لا يضر مع اسم شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على مدح عدو الله على مدح عدو الله نار نار إش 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 عين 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 حسد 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 سحر سحر سحر. بسم الله الذي لا يضر مع اسم شيئا في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حاضر أنت ولا شيء ولا أركي حميد جفتا إن شاء الله إلهي أكون فضيه نمبر تيه وغفت القبري لص وحسرين سنة قوسية إن شاء الله رغيات أبونا أكثر وإلى هدو عافيدونا إن شاء الله يدويك النص على الدرد. السلام عليكم فيديو بالضافي أسعاد تقدر إن شاء الله أجل حسنات إلهي أهل نسي كل جينا ميزان بحسنات لأننا قدر طلباتنا عفمات طالب رسوك الدخل إن شاء الله سببتها الراشاية والأرقاد قدرة إنترنت إن شاء الله. بارك الله فيك وجزاك الله خير.